شرفوا العرب. مقابله اللي شفناها تاع المغرب مقابله في المستوى. شرفوا العرب اللي داروا match vraiment important de haut niveau. Les trois compartiments شفناهم في كيما يقول لك في المستوى، لعبوا كره جميله، engagement كبير، tactiquement ils étaient prêts، ولهذا شفنا النتيجه vraiment positive من هذا الباب، لان sur le plan offensif كره جميله، نقولوا لهم شابو. تتولي والو، l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمه هذه وهادو المالي top، بوركينا top، المروك top، سينيغال top. اليوم ال football algérien راهو une catastrophe nationale، خساره من الفوق حتى لتحت. même les او تكلم عليها رضوان، même les U18 تاع les Jeux méditerranéens نسيناهم، كيف كيف éliminés. Toutes catégories on a été éliminés، aucune réaction ni officielle ni تاع X ولا Y، rien du tout. ولا اللي هذه. اما لا خويا، نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نوم انا لا قدور لا سليمان. حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصوره تاع ال football algérien، eh ben هذه هي. الناس اللي محاكمينها، شوف شكون، ما حيطوروا والو في الكره الجزائريه، والو والو. رانا عابين حيدونا للواد، والواد هذاك الواد الهايج هذاك هكذاك حيدونا لتما. مشكل سي علي، ردة فعل ما كانش حتى من لا وزاره الشباب والرياضه ولا la direction technique، المديريه الفنيه، ولا من رئيس الاتحاديه ولا. تحب نقول لك بردت القلوب، قلوب بردت. L'intérêt du pays الناس ولات ديرو à côté. ما كاش responsable اللي راهو يتحرك على la débâcle هادي. Et là c'est très grave quand on voit nos voisins كيفاش la progression تاعهم من بين تونس، مغرب، السنغال، l'Égypte، السنغال، وروح المالي، وحنا شوفوا الصارة catastrophe. انا نقول catastrophe nationale، c'est très très grave. JS convoque la fédération، تحرك la DTN ولا كانت عندها سنوات، parce que هادو جاو عندهم البارح ملي جاو سنوات تروح. C'est comme ça خويا، اللي حبيت الناس تخدم لبلادها، ما كاش واحد ما حب يتحرك. نقولوا هكذا، نقولوا مش عليك، avant كانت الخساره هي، بصح انتم كانا روحوا، هذوك راحوا، يروحوا انتم كانا كيما راحوا هذوك، روحوا خطيو ال football. يا اخي الاولين كنت تقولوا هكذا ولو كلام شارع هذا. ولا انا خدمت خويا، ما نجمتش نروح، ما نهضرش على اللي فات، ما نهضرش على اللي فات. انتم هنا ما كاش، هدمتوا ال football، درتوا سور، بنيتوا la muraille de Chine على الناس les compétents، غلقتوا عليهم ب les réseaux، تخلصوا certains بالمعارف تاعكم، بالجهويه تاعكم، بكلش. Vous êtes incapables d'emmener l'Algérie au moins الفوق. ما كاش اللي هو يشرف واللي ما يشرفش خويا، ماناش نقولوا ما بالعاني ولا ما نجمتوش، vous quittez la table ولا ما تروحش من الطابله، كاين اللي يقولوا لك روح، ولا المسؤولين fédération MJS ما يقولوا لهمش روحوا، وزيد طلع الفوق ما يقولوا لهمش روحوا. يا اخي وعلاش حنا نربحوا العداوه؟ احنا ن critique tel entraîneur ما خدمش، tel président fédération، وانت غدوه كيفاش راح تلعب؟ هادو يطلعوا، هادو يطلعوا، هادو يطلعوا بنفس العباد اللي يسيروا الكره تاع بلادهم، وانت يطلعوا بنفس العباد هادو، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب وتخلص صحابك في التلفزيون و certains باش يهضروا عليك بالكذب وكذا، كلش كذب. هذه وحده. وماشي غير هما كانا responsables، la responsabilité incombe aussi يا سي رضوان aux politiques. Il y a eu depuis des années, il n'y a pas de politique sur le sport et en particulier sur le football. Mais on ne peut pas développer un pays, développer une partie ou laisser le sport qui حاجة مهمة. Vital, c'est vital. Vital, la vitrine تاع la nation pour le sport. يقول لك هذيك البلاد اللي en bonne santé à travers le sport تاعها، تخليها بجيح، ما كاش منها هذه. Développer en même temps هذه beaucoup plus، تعطي لها l'importance، لان عندك c'est un pays de jeunes، كاع صغار، الشعب هذا كاع صغير. ولو كان ال football زيد massacrer ودخل فيه غير الفساد، راحت عليك شبيبه تاعك، فهمني؟ صح. احنا ما كاش لو ي défendre بلادك. احنا ال football كاع واحد ما واحد personne، نقولها devant le peuple كاع maghrébin وروح اللي راهم يشوفوا فينا في العالم، aucun président fédération ما خطط، ما خممش même pas تخمام هكذا، قال نسينها في روحي، قال نبدا نديفلوبيو ال football، ما كاش. كاع خمو الأ. الأ، جيب الأ، كانت الأ يا اخي برك، جيب الأ، جيب الأ، ومن بعد قال لك bon هنايا ما كاش، الناس عندهم des intérêts، ناس عندهم مصلحة ضد الجزائر. قالها سليم منان. عندهم مصلحه، ماشي عندهم مصلحة بصح ضد الجزائر، مصلحة ليهم الاموال بصح ضد الجزائر. واش نزيدوا؟ هيا نجيبوا من الهيه même تاع 16، même تاع 15. لو كان كاين championnat تاع 6 سنين بال biberon يجيبوهم لنا من الهيه مع يماهم كاع، يجيبوهم لنا من الهيه. والله العظيم لو كان كاين تاع ال championnat تاع 6 سنين بال biberon غير يجيبوه مع يماه، وتجي من الهيه جاكلين وتقول لك انا راجلي كان algérien aussi. وانت ولادنا مكرازين. شكون اللي يخطط هذا الشيء باش ضد الشباب الجزائري؟ كاين ناس اللي راهي تخطط هذا الشيء هذا et c'est pas normal، c'est pas normal que اليوم ما عندكش fédération، c'est pas normal واحد ما يتحرك، c'est pas normal. نعطيك انا ب les preuves، انا ما نتكلمش بالهضره بك. اليوم كي نقول كاع واش قلت لكم كل دقيقه، او القجع او القجع، وحنا البعج اللي عندنا ماشي القجع، عندنا بعج احنا في ال football، كل دقيقة القجع القجع. القجع يلتهى بروحه ولا يخدم لبلادو بصحته. الله يسهل. بصح حنا كيفاش تخدموا لبلادنا ونعسوا او القجع طلع عندنا نهتر انا بالقجع، انا نهتر président اللي يجي لازم يديفلوبي les football. انا يسمع رشوة لازم يروح، لازم يروح كل شيء. راك كاع رانا رايحين نعلفوا ونقولوا وقتاش، والله ما يطلع علينا ربح tant que رانا نكذبوا، رانا نكذبوا مصباح لليل. ال football algérien راهو une catastrophe nationale، خسارة من الفوق حتى لتحت. même les او تكلم عليها رضوان، même les U18 تاع les Jeux méditerranéens نسيناهم كيف كيف éliminés، toutes catégories on a été éliminés، aucune réaction ni officielle ni تاع X ولا Y، rien du tout. ولا اللي هذه. اما الاخويا نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نوم انا لا قدور لا سليمان. حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصورة تاع ال football algérien، eh ben هذه هي. الناس اللي محاكمينها شوف شكون، ما حيطوروا والو في كره الجزائريه، والو والو. رانا وين حيدونا؟ للواد، والواد هذاك الواد الهايج هذاك هكذاك حيدونا لتما. مشكل سي علي، ردة فعل ما كانش حتى من لا وزارة الشباب والرياضة ولا la direction technique المديرية الفنيه، ولا من رئيس الاتحادية ولا تحب نقول لك بردت القلوب، قلوب برد. المدة الضحكة الخوت، ربي ما ردوا عليهم التعليقات، ضحكوا عليهم التعليقات وعصبوهم ومرضوهم في التعليقات. كتبوا بزاف ديال التعليقات وديروا بزاف ديال اللايكات باش هذا الفيديو يطلع لهم، لان الاعلام الجزائري كيشوفوا بحال هاد الفيديوهات وكيقراو التعليقات ديالهم، لانهم ما تسطتش لهم هذا الاداء العالمي اللي كيقدموا المنتخب المغربي في هذا الكاس العالم من بعد الاداء العالمي اللي قدمناه في قطر. وعلي بن الشيخ قالها لهم، قال لهم ودي سكتوا، خدموا شوية وسكتوا، انتم تابعين غير المغرب، المغرب ناجح لينا سوا بغيتوا ولا لا. ولكن هما كيقاطعوه وما كيخليوهش يكمل هضرته.